وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. سورہ علم نشرح جس کو یاد ہو ایک مرتبہ پڑھ لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. علم نشرح لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقض ظہرک ورفعنا لک ذکرک فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. درود شریف. صلی اللہ علی النبی الأمی وآلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. يا باقي أنت الباقي يا باقي أنت الباقي يا باقي يا كافي أنت الكافي يا كافي أنت الكافي يا كافي يا شافي أنت الشافي يا شافي أنت الشافي يا شافي يا هادي أنت الهادي يا هادي أنت الهادي يا هادي يا قاضي الحاجات يا حل المشكلات يا دافع البليات يا شافي الأمراض اقضي حاجاتنا حل المشكلاتنا ادفع بلايانا اشفي مرضانا فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث برحمتك أستغيث. خذ بيدي شيئا لله يا حضرة سلطان شيخ سيد عبد القادر جيلاني المدد